السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي، قناه الطبخ والجمال. اليوم ان شاء الله ما جبت لكم لا وصفه طبخ ولا وصفه جمال، فاليوم جبت لكم وصفتين طبيعيتين لعلاج الكحه والمنزله. فكنتمنى انكم تتبعوا معايا الفيديو الاخير، لانه فعلا هاد الوصفتين كيستحقوا تجربه. فانا هاد الايام لاحظت ان الكثير من الناس مرضوا بالكحه ومرضوا بالمنزله، لذلك قررت انني نحط هذا الفيديو. فكنتمنى انكم تتبعوا معايا. فنبداو على بركه الله. فندوزو المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للوصفه الاولى فغنحتاجو هنا كما كتشوفوا معايا الشريحه من هذا النوع هذا. غنحتاجو الثومه الحمراء ماشي الثومه البيضاء، غنحتاجو فيها الثومه الحمراء. هنايا نقيتها قشرتها. غنحتاجو كاس ديال الزيت يكون كبير. هذا الزيت هذا سخنته، درتو في حمام مريم، سخنته باش تحيد منه ديك الملحه. الوصفه الثانيه غنحتاجو هنايا اللفت، على حسب اللفت على حسب الكميه ديال السيرو اللي بغيتو تصايبوا. فانا هنايا اكتفيت بهاد جوج لفتات. غندير معاهم كاس كبير ديال السكر كلاصي. فنبداو على بركه الله. غناخذ هاد الشريحه كما كتشوفوا هنايا، فانا قطعتها، عفوا حليتها بحال هكا. هانتوما حليتها. غناخدها غنعمر فيها ديك الثومه. كل حبه ديال الشريحه غندير معاها ضرس ديال الثومه. هانتوما طريقه سهله، عفوا، كنتمنى انكم ديروها. غنعمرهم كاملين. هنا انا عمرت ديك الشريحه ديالي. فهنايا خديت كوكوط درت فيها الماء وحطيت من فوق من هذا الكسكاس هذا، وغادي نستف فيها هاد الشريحه ونشعل عليها البوطه وغادي نبخرها ونكمل معكم الطريقه ان شاء الله. بالنسبه للوصفه الثانيه فانا غادي ناخذ واحد الاناء يكون فارغ. غادي نجيب هاد اللفتات هادو غنحكهم. هنا انا حكيت داك اللفت، فغادي ناخذ داك الكاس ديال السكر كلاصي ونكبو عليه. غنحاول انني نخلط داك السكر كلاصي مع اللفت. صافي غادي نغلفو ببابي سولوفان وغنخليه ليله كامله. وديك الساعه غادي نوريكم النتيجه ديال السيرو ديالي ان شاء الله. هنا كيف ما كتشوفوا معايا فانا طفيت على داك الكوكوط. الشريحه ديالي هذا هو الشكل ديالها من بعد ما تبخرات. فغادي نجيب واحد الكاس ديال مولينكس، غنوضع دوك القطع ديال الشريحه في هذا الكاس. ملي نطفي عليها غنخليها حتى تبرد، عاد ديك الساعه نكمل الطريقه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا فانا وضعتها في الخلاط الكهربائي. دابا غنضيف ليها داك الكاس ديال الزيت البلديه وغادي نطحنها ونرجع باش نوريكم النتيجه النهائيه. هنايا فانا طحنتها، هانتوما كي كيجي الشكل ديالها. كناخذ واحد القرعه ديال الزاج هي فاش كنحتفظوا بها. اذا كيف ما كتشوف معايا فهذا هو الشكل النهائي للشريحه ديالنا. فانا وضعتها في قنينه ديال الزاج. بالنسبه للاستعمال انا كناخذ معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه. بالنسبه للمذاق فهو مذاق مقبول، هي كتجي يعني مزيانه، ماشي غنقول لكم راه بنينه، ولكن راه مزيان. بالنسبه لي انا كنفضل اني ناخذها مع معلقه ديال العسل الحر. فكما كنعرفوا انه العسل الحر عنده منافع كثيره، وتا هو كيساعد على العلاج
الترويحه والكحه، والمهم راه مزيان للجهاز التنفسي على العموم. هذا بالنسبه للوصفه الاولى ديال الشريحه. اما بالنسبه للوصفه الثانيه، فهانتوما كما كتشوفوا معايا داك اللفت فهو طلق الماء ديالو. فغادي نجيب واحد الكاس، نجيب صفايه وغنحاول انني نصفيه وناخذ فقط داك السيرو ديالو. اذا كيف ما كتشوفوا معايا هنا، بعد ما صفيت داك اللفت فهذا هو السيرو ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا كيجي ثقيل. فانا كنصحكم به بزاف بزاف، لانه فعلا دواء معالج وفعال للكحه. فبالنسبه لطريقه الاستعمال فيمكن لكم تشربوه بحال السيروات العاديين اللي كتاخذوا من الفارماسيان، معلقه في الصباح، معلقه في وسط النهار، ومعلقه بالليل. هذا السيرو هذا يمكن يشربوه الكبير والصغير، يعني ما كاينش مشكل، حيت ما فيه حتى شي حاجه اللي غادي تضر صحتنا، بالعكس فهو فيه كل المنافع. اذا فهذه هي النتيجه النهائيه للوصفات ديالنا، وصفات ديال الترويحه والوصفه ديال الكحه. فكنتمنى انكم تجربوهم لانهم فعلا كيستحقوا تجربه. فإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم فما تنسوش انكم تدعموا قناتي باشتراك ولايك وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال الوصفات. نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده. شكرا على المتابعه، الى اللقاء.